مساء النور لكل مغربية ولكل مغربي في أنحاء العالم وفي داخل البلد الحبيب المملكة المغربية. خويا المغربي واختي المغربية، ما يمكنش نهضروا على الجزائر وما نهضروش على الانسحابات ديالها اللي غادي تبقى في التاريخ. رئيس دولة، وزراء كيهضروا العام كله هما كيفرعوا لنا المخ ديالنا، البريكس وغادي نضموا للبريكس وحنا قوة ضاربة وحنايا قوة إقليمية وحنا اللي كان أقوى قوة في افريقيا، وحنا اللي نستطيعوا ونقدروا ونستحقوا نمثلوا القارة الافريقية في تجمع البريكس. جنوب افريقيا، زيارة للبرازيل، زيارة للصين، وفي الاخير قال لهم هذاك ديال روسيا، وزير الخارجية ديال روسيا، نتوما ماشي بالقوة وما عندكمش شي قوة في العالم اللي تخليكم تنضموا لمنظمة البريكس، وبالتالي ما غادي تكون عندكم حتى شي اضافه، مازال خصكم تخدموا على راسكم وسنين طويلة وبزاف وبزاف. وشوف تشوف، جا الرئيس تبون خرج هذا الاسبوع وكيقول للصحافة في ذاك الخروج الشهري ديالو ولا شنو هو، ان الجزائر يعني نسات الفكرة ديال الانضمام للبريكس، وبالتالي حنا كنعتبروه انسحاب وهروب وفشل ذريع لهاد الدولة المسخ. كاين هروب كبير قبل منه سبق، وانسحاب اللي غيبقى متورخ عند النظام الجزائري وعندنا حتى حنايا، نبقاو ديما نفكروهم به، ضروري ضروري ديما نبقاو نفكروكم غير يكونوا هانيين. هو الانسحاب من الكركرات من خلال المرتزقة ديالهم البوليزاريو، هربوا وسمحوا في صنادلهم وسمحوا في شراوطهم وهربوا هربه ديال الويل غتبقى في التاريخ. واخر هروب مؤخرا راكم شفتوا فاش الكاف بغات يعني دير تصويت على البلد اللي غادي ينال شرف تنظيم كاس افريقيا 2025، فالليله ديال الاقتراع ديال التصويت الناس هربات، ما مشاوش للقاهره، ما حضروش في التصويت وخرجوا كيقول لك حقا هما عاد جاتهم انهم غادي يبنيو الكره الجزائرية من جديد والبيت الداخلي غير بلا بلا في البلا بلا في البلا بلا. واليوم وانا كندير هذا الفيديو، الاخوة في فلسطين والاشقاء ديالنا في فلسطين راهم كيناضلوا باش يسترجعوا الاراضي ديالهم، وكيناضلوا فعلا باش يردوا شوية من التراب الفلسطيني اللي داتو لهم اسرائيل. وخوتنا، وحاشا لله واش يكونوا خوتنا الجزائريين، راهم ضاربين الطم وساكتين، لانهم ما كيقول لك يفتحوا لنا الحدود، ما يفتحوا لنا الحدود نهزوا السلاح نمشيو وكذا. فتحوا لهم الحدود السي تبون، ياك عطيتي 150 مليون دولار لعباس، محمود عباس ابو مازن، ياك بقيتي كتشتي، جبتي حماس عندك وكتهضر معاها وكذا وبغيتي تصلح بينهم وبين عباس، ياك انت مع حماس ومع القضية الفلسطينية ومع النضال ومع خروج الدولة الاسرائيلية من الاراضي الفلسطينية. ايوا يلا ورينا حنت يدك، ولا بقات غير في الشفاوي والهروب والانسحاب. الله يخليكم ديما مساحبين. اما بخصوص الصحراء المغربية، راك والله ما غتديو غير هذا، شتي هذا. السلام عليكم.